السلام عليكم اخوان. غبرنا عليكم واحد شوية بحكم انه كان الشهر ديال رمضان بالنسبة la vidéo اللي ما بقيناش كنصوروهم. OK، كنا كنلعبو ماشي ما كنلعبوش. اللي déjà abonné معنا في قناة ديالنا، قناة تيليجرام، وراه كان كيشوف جميع المنشورات والارباح حتى التوقعات المجانيه. بالنسبة لهذا الاسبوع الاخوان، كاينه مباراة القمه، منها دوري ابطال اوروبا، منها الدوري الاوروبي وحتى الدوري المؤتمر الاوروبي، ولما لا غادي ندخلوا في يوم الجمعة والسبت رجوع الى البطولات الكبرى والعالميه. عندنا ايضا كوبا ليبرتادوريس، سودا امريكا. المهم مباريات توقعات كرة القدم ما كيتوقفوش، لهذا دير بلاصة معانا. الارباح راه كاينه يوميه، يعني بالنسبة لمجموعة ديال الواتساب راه الارباح الاخوان كل نهار كندخلو ticket ولا جوج. الا دخلتي للقناة وتبع كل نهار راه غادي تتاكد وغتعرف المنشورات والارباح ديالنا. بالنسبة للبارح لعبنا هاد les tickets هادي كيف ما كتشوفوا، بارطاجيناها للمشتركين ديالنا في الواتساب. فوز او تعادل اتلتيك مدريد، تسجيل هدفان او اكثر، وايضا فوز او تعادل مارسيليا. كيف ما كتشوفوا معايا النتيجة مربحة مضمونة 100%، وهادشي راه معروف علينا، واللي متبعينا من قبل راهم عارفين هادشي بانه كاين مع مجموعة روكي. كيف ما كتشوفوا ايضا فوز فينرباتشا، فوز اجاكس امستردام، وايضا المباراة الثالثة تسجيل هدفان او اكثر. اذا كيف ما كتشوفوا معايا النتيجة مربحة ومضمونة 100%. كاينه مجموعة على التليجرام VIP. بالنسبة للدخول اليها راه مجاني، ولكن راه ما كتلعبش فيها ticket، يعني ما كتكونش فيها ticket، تيكونوا فيها توقعات او مباريات كنلعبوهم على المباشر، يعني كتكون مباراة ملعوبة وكنلعبوا عليها توقعات وكنبارطاجوها لكم في هذيك المجموعة وكتلعبوها معنا. كتكون مجموعة VIP. الدخول اليها راه سهل، فقط تحميل او تواصل معي عبر الواتساب نعطيك الرابط وحمل التطبيق، تسجل ب code promo روكي 99. ضروري انك تشحن الحساب ديالك. التطبيق اصلا راه غادي يعجبك، يعني تطبيق اللي زوين، تطبيق اللي فيه اللعب ساهل ومربح، يعني تطبيق بلا ما نحتاج نوصفه لكم الاخوان. الا جربتيه راه تطبيق رائع، وإلا تسجلتي ب code promo روكي 99 راه غادي يعطيك بونيس كيوصل حتى ل 200 دولار، يعني 2000 درهم اللي تقدر تلعب به، يعني تلعب به كبداية. علاش لا؟ اللي ما تلعبش معانا حنا نيت فمرحبا باي واحد. يعني هاد les tickets راه حنا déjà شفناهم. بالنسبة للاخوان اللي كيلعبوا côté sport، راه كنلعبوا حتى ال côté sport، يعني كيف ما كتشوفوا معايا فوز اجاكس، فوز فينرباتشا، وايضا تسجيل هدفان او اكثر. هي قسيمه او les tickets من الشركة المغربية côté sport ملعوبه كيف ما كتشوفوا معايا. شي حاجة اللي كنبارطاجوها لكم، يعني كتكون الثقة بيننا وبينكم، وهذا الشيء كامل كتبقى الثقة والمصداقيه للمجموعة ديالنا، مجموعة الواتساب. بالنسبة لهاد القناة اللي انا كنسجل لكم منها، راه مرة مرة تكونوا فيها توقعات مباشرة او عفوا مجانيه. مثلا يوم امس راه بارطاجينا اليوم هذه بالمجان اللي فيها اجاكس تفوز، وايضا فوز او تعادل الاتليتيك مدريد بالمجان. الاخوان كيف ما شفتوا ها هي فين هي النتيجة ديالها، مربحة ومضمونه 100%. هادشي كامل الاخوان ما غتلقاوش شي page اولا شي قناة اخرى، يعني كلشي معروف علينا روكي. غادي نرجعوا للفيديوهات، غنرجعوا نصوروا فيديوهات في القناة ديالنا. ما عليكم الا بغيتي تتوصل باي جديد، يعني سواء كان مجاني او لا شي عروض، ما عليكم الا تفعلوا زر الجرس. اللي ما دايرش abonné وكيوصلوا الفيديوهات يعني غير هكاك، خاصك ضروري انك دير abonné. علاش؟ لانه ما كيوصلوكش الريلزات اللي تيكونوا فيهم توقعات مرة مرة مجانيه. السلام عليكم، تحياتي ومرحبا بالجميع.